أوه أيوة فرح حلوة. حتى هو يا بنات أنا أحلى منكم. أنا حلوة. فرح ممنوع، أنت صغيرة ممنوع تحطي. لا ممنوع. لا يا أولاد صح ممنوع صح، بس هي عشانها صغيرة بتعرفش. أنا بدي فرح ممنوع، ممنوع تسوي إشي من دون ما تطلبي إذن. لا صح يا أولاد صح، لازم ماما تحط لك، مش انت لحالك تحطي. لا انا لحالي. لا مش انت لحالك فرح. وبعدين ليش انت كنت تحطي هيك؟ ممنوع فرح، لازم تحطي هيك، بعده هيك، وبعده تحطي. تعال شو مع اشي حلو. Oh no. يا ولاد انا تعبانة. تعبان، صار لي بدي اروح ارتب مش ما فرح سوت غادي. فرح ايش سويتي فيي؟ تعالي هون، تعالي هون، بدي اقول لك لمسه. بنام وبصحى بكير كتير بكير كتير بكير، بمشي بنط بعقلي بطير، يلا نطير يلا نطير، شاطر سوبر سمعة كتير، شاطر كتير شاطر كتير. يا حلوين مين مثلي، ارفع ايدك وقول لي مين.